كان ممنوعا علي ألا أقول كلمة لا، لأنني من ذوي البشرة السمراء لا يوجد لي أي حق. لكن لم أتخيل أن التاريخ ممكن له أن يتغير، أن يكون سبب في أشياء كثيرة بمجرد أنني قلت لا بشيء من التهور. بدأت حكايتي في ليلة باردة، ذاهبة إلى بيتي وحاضنة لمحفظتي من أجل أن أركب في أي حافلة تصادفني في الطريق. وصلت الحافلة وجلست بلهفة على أقرب كرسي، وبعد دقائق وصل شاب أبيض ينتظر مني القيام ليجلس مكاني. طبعا هذا هو القانون. نعم، القانون الذي ربط لساني حتى ولو كنت عجوزا طاعنا في السن، يجب علي أن أقوم ويجلس الأبيض في مكاني. القانون الذي جعل المحلات تكتب لافتات ممنوع دخول القطط والكلاب والرجل الأسود. ولكن في لحظة قلت حتى ولو كانت هذه النهاية، لا أقبل أن أعامل كأنني حيوان في أصل الحكاية. لم أقم من مكاني، والكل في الحافلة هاجمني وهددني، وسائق الحافلة غير خط سيره وذهب بنا إلى قسم الشرطة. تم التحقيق معي ودفعت غرامة مالية فقط لأنني قلت لا. إن الشيء الذي لم يفهمه أحد أنه بكلمة لا خطبت الذي خلق الخالق. بثورة كبيرة في كل البلاد انضم إلي كل السود، 381 يوما ثورة قاطعنا وطالبنا حتى غيرت المحكمة القانون فقط لأنني قلت لا. في وقت لم يكن مسموح سوى بكلمة النعم، لم يكن لنا أي حق في الحياة. أنا روزا باركس، ودعت الدنيا في هدوء بعدما وصلت إلى 92 سنة، والمشهد كان جنازة فيها رؤساء ودول العالم، والعلم الأمريكي نكس 3 أيام فقط لأنني قلت لا.